السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. معكم حريفي عبد الرحيم. اليوم نقدم لكم واحد الروزه جديدة على شكل قلب، رومية في الاصل. يمكن لك ديرها في البيت او تلصقها في الحيط او تلصقها في الكوزينة. زوينة بزاف وخدامه، موديل جديد. كما كشفتوا دابا راه عجنت، كنحرك في العجين مزيان. هذه رومية سهلة في الخدمة ديالها، ماشي بحال البلدي كيكون قاصح في الخدمة ديالو. ضروري تحرك العجين مزيان بحال كنتي خدام في pièce وحده. اما كنتي خدام في ال pièces بزاف ماشي ضروري تحرك العجينة مزيان. حركوا العجينة ديالنا مزيان مورا ما عجنت، نزلو في السطله واحد العبار ديال سطايله وحده تقريبا اولا جوج على حساب على حساب السطله قداش. خويو ونحكو الروزه ديالنا مزيان كما شفتوا. نحاول ما امكن من تبغي تصاوب شي روزه بحال هادي، حاول ما امكن ما تخرجش القبص على برا، حيت لا خرجت القبص على برا غادا تزيد تعفن بزاف وما ماشي خدمة. الحريفي هو النقا، هادي راه معروف في اي خدمة، هو الحريفي هو ال finition، كاش ال finition ما كاين والو. كما شفتوا نخبط الروزه ديالنا مزيان دابا باش ما يجي فيها لا siffleur لا والو. بالنسبة للناس اللي ما كتفهمش القبص غتقول شنو هو ال siffleur هذا. ال siffleur هو ملي كتحيد البياسه كتلقى فيه واحد التقيبات صغار، هادشي كبرزة المعلمية، هو برزة السباغة، برزة كلشي. جاني هنا ال filasse كتير نقصو، نحك ال filasse ديالي مزيان تيشد في القبص مزيان، نبقى ندخل فيه بشوية بشوية بيديا. من نسالي نفيني بالراقليطه ندوز عليه. هاد الموديل راه جديد ما قديمش بزاف، رومي. يمكن لك تلصقيه في البيت نعاس كما قلت لكم، او الكوزينة، او تلصقها في بيت نعاس في الحيط عادي ماشي مشكل، ولا تدفنها في plafond كما كنرد دابا مزيان. الرويزه ديالنا كنسلس في ديك ال filasse اللي باقي طالع. ايوا هنا نديرو المرحلة الثالثة، هي غتحط القبص ترحي مزيان. حاول عاوتاني ما تخرجش القبص حتى الاخر الجمعية بيدك. تسرح القبص دابا مزيان بحال هكايا، نزيدو شوية باقي شي بلايص خاويين تقريبا. الاخوان هادي كدز مثلا اللي بغيت تعبر على الماء ديالها تقريبا كدز واحد سطله لاروب، هذيك السطله ديال السيليكون تقريبا اللي فيها مع شي 5 يطرو تقريبا. تهز واحد سطله لاروب ديال الماء تقريبا وتعجن. بالنسبة للناس بزاف ديال الناس كيبغيو يعمروا شي تقابي هكا في الدار شي حاجة ديال بالقبص، ما كيعرفوش كيفاش يعجنوا القبص. الطريقة ديال العجنه ديال القبص راه ساهله، راه غادي غير دير الماء تقريبا العبار اللي بغيتي نتايا صافي. القبص ما كنحطوش نيشان بحال البصلانه، كنبقاو ندردرو حتى القبص ما كيبقاش يهبط في الماء. ملي القبص ما بقاش كيهبط في الماء صافي معناتها راه ولا قد القبص قد الماء، صافي كتجي العجنه صحيحه. اما قويتي القبص بزاف غادا تكرم لك العجنه في البلاصة، اولا ما قويتيش غتجي العجنه ميته. كما شفتوا دابا الاخوان راه تقريبا قربنا نكملوا الرويزه ديالنا، كنمنشرها باش تجي حرشه، باش المعلم من يبغي يحكها في الحيط ولا يحكها في ال faux plafond ولا يديرها في ال plafond ما تجيش ملسه، كانت ملسه غطيح. ضروري تمنشر الروزه تحرشها باش تجي حرشه صافي. دابا غادي نضرب لها واحد الكريطه مزيان، من بعد راه غادي نتسناوها تا تكرم واحد 10 دقائق تقريبا. ضروري تفينها مزيان في التكريطه وتكرر الدوزان وتكون مقيو ناضي. من تعلم الناس يشكروك على ال finition ديالك وعلى النقا. النقا راه هو كلشي، المعلم هو النقا والدوزان. ما كاينش الدوزان والنقا راه ما كاين حتى حاجة. واخا تكون معلم ما تسماش معلم، علاش؟ حيت انت مرون في خدمتك. كما شفتوا الاخوان كنقي فيها كنفيني فيها. شكرا بزاف على التفاعل ديالكم والكومونتيرات ديالكم و abonner و partage، فرحتوني والله. وديما تسناو الجديد ان شاء الله. صافي الاخوان دابا راه كنقرط في يديا وكنقرط في الدوزان باش نتسنى تتكرم ان شاء الله واحد 10 دقائق ونوصلو ان شاء الله. هادشي اللي كاين اخوان. ما تنساوش تدعمونا بال partage ب commentaire و abonner ولايكات ضروري اخوان. من بعد من تسنيت 10 دقائق هنا غنقلبوها باش نحيدوها، قلبها بشوية. ضروري تستعمل الجيدين باش متهرش. والكاوات راكم نتوما عارفين راه كيكون قاصح شوية، جرب شوية. على هادي رومية دابا راه تقلعت بالزربه، ولكن البلدي ضروري خاصك تجرب شوية. ايوا هنا المرحلة الاخيرة الاخوان. بالنسبة للمعلميه هادي هي الرويزه القلب، راه زوينة بزاف الاخوان كيما شفتوا، finition الخدمة راه ناضيه.